اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سلام البنات، وش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتلقاكم هذا الفيديو بالف صحة وعافيه يا رب. رجعت لكم، توحشتكم وتوحشت هذه المقدمة نهضرها اليوم. راهي غير الطاقة الايجابية، طاقة سلبية خلاص. رجعت واخيرا بعد طول غياب، ورجعت كل حماس ومتوحشه تعليقاتكم، توحشه الدعم تاعكم. واش حوالكم البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتلقاكم هذا الفيديو بالف صحة وعافيه يا رب. قولوا لي البنات في التعليقات، شوفوا البنات قبل ما تبداو la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime وتخليوا لي تعليق حلو هكا باه ما تنساوش. ويلا ونبداو la vidéo تاعنا. اول حاجة بعد ما فطرت، هنا راني فطرت ولدي، بدلت له لبس له بيجاما وقعدته في الصالون، حطيت له شوية les jouets. شوفوا راهو اول مرة يشارك معنا في الروتين، ان شاء الله ديما يشارك معاكم. l'essentiel حبيباتي حطيته خليته كما راكم تشوفوا ودخلت الكوزينة على بركة الله. راح ندير معاكم، كنت راح ندير خبز التورتيلا، قلت بما انه الوصفة ناجحة خليني نشاركها مع صحاباتي هكا باه تهزوها البنات، surtout المراة العاملة. على بالكم البنات قلت لكم حتى 15 يوم normal ما تفزد ما والو. المهم يجي خبز هايل. راح نشارككم الوصفة بالتفصيل. هنا شفت الخميره، لقيت البلاره صاي فرغت، قلت خليني نفرغ فيها. شوفوا البنات راهو روتين عفوي. قلت l'essentiel هيا نشعل الكاميرا وخلي ندير روتين مع صحاباتي، على خاطر كل مرة نقول سمانه هذه سمانه هذه سمانه هذه، كون نطول اكثر من هكا راح نقعد ما ندير ما والو. قلت يلا خلي نشعل الكاميرا وندير روتين عفوي. هذا الوصفة البنات غير خليوها عندكم لشهر رمضان ان شاء الله، راهو قريب ما بقاش، ربي يبلغنا ان شاء الله. هنا راني درت مغرف ونص خميره عادي، ولا تحبي ديري خميره كيميائية ثاني كيف كيف، ديري 10 غرام فرد paquet برك. ودرت هنا 5 كيسان فرينه، انتي ديري حسب ما تحبي. l'essentiel كل كاس فرينه راح يخرج لك زوج خبزات تاع تورتيلا، وكل كاس ديري له مغرف زيت. كيما هنا درت 5 مغارف زيت، درت الملح والخميره يخي شفتوهم، و5 كيسان فرينه. هذه هي، نخلط كلش مع بعضاه. راني درت الزيت الملح والخميره هكا، ونخلط الخلط في الفرينة مليح. على بها قلت لكم نحب حاجة كبيرة كيما انا ندير في القصعه هذه تساعدني، كي عاد جاية مفتوحة واسعة وانتي لك الاختيار. هنا ندخل الزيت مليح، ندخل كامل les ingrédients في الفرينة تاعي. من بعد البنات نلم بالحليب، الحليب سواء دافي ولا normal عادي كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هنا راني نلم بالحليب. العجين تاعك ما يكون طري ما يكون يابس، وثاني ما تعجنيها ما والو. انا غير لميت بالحليب هذا مكان. وهنا كي لميتو كيما راكم تشوفوا البنات راهو باين القوام تاع العجينة تاعي، ما تجي خفيفة وما تجيش هذيك الطريه وما تجيش يابسة. نغطيها باي حاجة، غطيها وخليها واحد 10 دقائق، عاودي رجعي عندها. هنا باش نقرصها البنات ولا لوزها، كل واحد واش كيفاش يهضر. هنا درت شوي فرينه لتحت، ومن بعد ندير هاد les boules هكا ونحطهم. انا دارت لي 10، 5 كيسان خرجوا لي 10، وانتي حسب افراد العائلة، ولا تحبي ديري quantité كبيرة وتخبيه ثاني. كيما قلت لكم ما يصرا والو. في فريجيدار لتحت حطيه، ما تحطيش في ال congélateur، غير في فريجيدار لتحت، mais لازم في ال sachet محكمة تغلقيها مليح. انا درتهم شوية كبار، يجيوني كبار على بها نطيبهم في الطاوه. انتي تحبي تصغري في الكمية صغري، mais انا الخبز اللي نديرو كبير. وشفتوا يا البنات كي تجربوا هذا الخبز تستغناو نهائيا على الخبز اللي يتباع تاع برا، يجي إلاستيك ما فيش خلاص البنه. mais هذا تحسي صح بالبنه كي طيبي تاكوس ولا ديري des sandwichs شاورما في الخبز، يجي ما شاء الله. هنا ثاني خليتهم ريحوا واحد ل5 دقائق وبديت. Même ما تخليهمش يريحوا normal، تبداي تحلي عادي، mais لازم ديري فرينه لتحت وديري شوية الفوق باه ما تلصقش. هذا مكان. ونفتحها يا البنات رقيقه خلاص، نحاول نفتحها على قد ما نقدر. وعلى بالكم البنات هنا ما تعبك ما والو، على خاطر العجين تاعنا ماهوش يابس وثاني فيها الزيت، وكما تعرفوا الفرينة راهي تعاونك هكا باش تحليها. هنا درت الطاوه تاعي باه تسخن، نديرها على نار قليله. انا راني خليت لكم بالتفصيل باه تشوفوا، نسيي غير معكم وحده والباقي درك نكملو. هنا درت لكم بالتفصيل باه تشوفوا. كي تجربوها البنات بعثوا لي في الانستغرام، راح نخلي لكم le lien في صندوق الوصف. ابعثوا لي des photos وطاقيوني في story هكا باه نعاود نرد لكم. نفتحهم مليح وثم توجدي الكمية تاعك، ما تعب ما والو، على خاطر ما فيها عجين ما فيها والو. راني نحل بالفارينه كيما هك. ودركا نحطها فوق الطاوه. طيابها يا البنات كيما راكم تشوفوا، غير يدير هذوك les boules الخفاف نقلبوها واحد 2 دقائق تكون واجدة، surtout كي تكون الطاوه تاعك سخونة. شوفوا غير دارت les boules هذو يعني راهي ناجحة 100%. غير نطيب نحط في ال serviette ونحط في ال sachet كيما تشوفوا، درت serviette لتحت وحده الفوق، وهذو درتهم في النص ونحطهم في ال sachet. غير يبردوا خلاص كي يوجدوا نحي ال serviette تاعي ونخليهم غير في ال sachet ونحطهم في فريجيدار ونخدم بهم كل وين نحب نجبد حتى ل 15 يوم يقعدوا لكم. هما ما يفسدوا ما والو. شوفوا البنات كي طبقتهم ما تكسروا ما والو ويقعدوا هك. وجربوها البنات وتيليشارجيو هاد la vidéo باش تلقاو الوصفة في شهر رمضان ان شاء الله. L'essentiel هنا حبيباتي بعد ما كملت ضربتها بتدويشه، لبست هذا البيجاما، وهنا راح نعت لكم هذا ال brume parfumé يهبل يا البنات، يهبل يهبل، surtout العرايس والبنات المرأة بصفة عامة. راهو يدير 75 الف prix تاعو، ديروا له capture وخليوه عندكم باش كي تخرجوا تشريوه. L'essentiel ريحته تهبل هذا ال brume ويقعد même في قشك و même في le corps تاعك يقعد. هاوليكم البنات. ال prix قلت لكم يدير 75,000. ونحسوا اقتصاد يا البنات، على قد ما ديروا منه يقعد لكم، يجيب لكم اطول مده. والبارفان الشتوي اللي ديما نديرو في الشتا، الكوكو شانيل، راه ما بقاش منه بزاف، ريحته ثاني تهبل surtout الشتا. في الصيف شوية يغمي، في الشتا راهو هايل. هذه هي. وقولوا لي بنات اذا تحبوا ندير لكم فيديو بالتفصيل، راح ندير لكم على les parfums تاع الصيف و les parfums تاع الشتا و même l'extrait. نحط لكم فيديو وندير لكم بالتفصيل. خليوا لي في التعليقات واش تحبوا. L'essentiel حبيباتي هذه هي la vidéo تاعنا اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وتكون خفيفة، نكون خفيفة ظريفة عليكم. راني درت لكم فيديو عفوي، غير هزيت الكاميرا قلت اليوم لازم ندير فيديو، sinon راني نقعد هك وما نزيدش ندير les vidéos. قلت لازم اليوم ندير لصحاباتي ونطلع عليهم، surtout بعد ما درت ال live هذاك وحكيت معاكم. يلا البنات ما نطولش عليكم، la vidéo الجاي ان شاء الله. سلام.